وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. ان شاء الله الوصفة النهاردة هتعجبكم. هنعمل مع بعض مشروب من مشروبات الشتاء السخنة. طبعا كلنا محتاجينها اليومين دول، برد والدنيا ساقعة، محتاجين حاجة سخنة. هعمل النهاردة الهوت شوكليت، مشروب لذيذ وخفيف وكلنا بنحبه، الكبار والصغيرين بالذات الاطفال. نقول مع بعض المقادير بتاعة المشروب بتاعنا. بس قبل ما نبدأ في الوصفة نسمي الله ونصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. معايا هنا كوباية سكر بودرة، نص كوباية لبن بودرة، نص كوباية كريم شانتيه، نص كوباية كاكاو خام، ونص كوباية شوكولاتة اللي هي دارك البواكي دي. أنا خدت نص المقدار بس، يعني بتاع حوالي 4 5 مكعبات كده، او عايزه اكتر تزودي مفيش مشكله. انا خدت نص الباكو اللي هو 200 جرام. ومعايا معلقه كبيره نشا، طبعا النشا لازم عشان يربط المقادير كلها. بس في هنا حاجه عايزه اقولك عليها بالنسبه للكاكاو الخام. لازم كاكاو خام يكون نوع نضيف، يعني علشان يدي طعم كويس في الهوت شوكليت، لان هو ده عليه عامل كبير. الكاكاو الخام والشوكولاته برضو مش لازم نوع غالي قوي، يعني في نوع بيتباع في السوبر ماركت كلنا عارفينه. انا خدت منه نص الباكو بس بتاعه. انا هعمل ايه بقى كده تاني؟ انا هنزل بكل المقادير دي على بعض، يعني كل حاجه على بعض. السكر البودره بس هعمله كده كده اهو. هنزل باللبن البودره نص كوبايه، والنص كوبايه كريم شانتيه، وهنزل بالكاكاو الخام، وهنزل بالكاكاو المبشور، ومعلقه النشا الكبيره بس. هقلب بقى كله مع بعضه زي ما انتوا شايفين كده. بالنسبه لكميه السكر، لو مش حابه كميه السكر كتير عليكي ممكن تقلليها، اللي عايز يزود برضو حاجه برضو براحتك، يعني معاكي دي ودي. بالنسبه للمقادير، لو عايزه كميه اكبر ممكن تضاعفي المقادير كلها، يعني بدل كوبايه 2، بدل نص كوبايه يبقى نص كوبايه، يبقى كوبايه كامله من المقادير، من كل مقدار. يعني مثلا نص يبقى كوبايه على طول، وكوبايه سكر بودره تبقى 2. بصوا خلاص انا قلبت كل المقادير دي اللي انتوا شفتوها كده مع بعض. هعمل ايه بقى؟ انا جايبه عندي برطمان اهو، هحطه بقى في برطمان يكون متعقم، مغسول طبعا كويس ومتعقم. بالنسبه انا لما بعد ما احطه في البرطمان، يستحسن كده ان انا احفظه في التلاجة. ليه؟ عشان فيه لبن بودره. لو انا في الشتاء مش مهم احطه بره، لكن لو انا في الصيف هحطه في التلاجة عشان اللبن البودره. شايفين خلاص البرطمان خد كل الكمية اللي انا عملتها قدامكم، يعني الكمية والمقدار اللي انا عملته. بصوا عمل برطمان قد ايه حلو قوي بصراحة، يكفيكي طول الشتاء، يعني يكفيكي ممكن طول الشهر، او مثلا اسبوعين 3 على حسب المقدار طبعا اللي انت هتعمليه. انا المقدار بتاعي عمل البرطمان ده حلو قوي كده وكويس مناسب. هغطيه، هبتدي كده اغطيه كويس واحطه في التلاجة. لو انا في الشتاء هحطه بره، في الصيف هحطه في التلاجة. يلا بقى مع بعض نعمل كوباية كده اهو من المشروب اللي انا عملته. انا هجرب معاكم كوباية اهي، دي كوباية لبن على قد المج اللي عندي اللي انا هعمل فيه. كل كوباية لبن عليها معلقة كبيرة ونص من المسحوق، واقلب كل الكلام ده على البارد، يعني اللبن على البارد، ما احطهوش على السخن. انا دلوقتي بقلب على البارد. انا ولعت النار بتاعه البوتاجاز اهي قدامكم زي ما انتم شايفين، واقلب بس كده تقليبه بسيطه كل المكونات مع بعض لحد ايه
قبل ما يغلي كده، يعني هيقوم كده يغلي، فاقوم شايلاه من على النار على طول واصبه في الكوبايه. وطي بس عليه النار. خلاص كده انا هصبه معاكم عشان اوريكم القوام بتاعه عامل ازاي. شايفين القوام بتاعه عامل ازاي. لو احتجتي سكر ولقيتيه عايز سكر حطي، مفيش مشكله. شايفين زي ما انتوا شايفين كده، احنا خلاص خلصنا المشروب السخن بتاعنا الجميل زي ما انتوا شايفين. يا رب يعجبكم وجربوه بطريقتي وان شاء الله هيعجبكم. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى انه يعجبكم ان شاء الله. ولو لسه ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه واعملوا لايك وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات. في حفظ الله، مع السلامه.